أني وخويا عندي moto لاهي مسروقة، واللي شراها منها راجل كبير ومعروف، ومعروف زاد. هزيت كملت الخدمة، سكرت الحوانيت مع المغرب، هزيت الفسبا مشيت بها التالي للواحد نعمل في دور، لا نمشي للبلاد ولا نمشي نضيق في الناس ولا نمشي حتى شيء، نمشي للجنانات التالي نعمل في دور ونروح. أني مروح أني وخويا بعد المغرب، تلفتت نلقى في كربة الحاكم شادة جرتي تجري في جرتي، جايين فرصة حطبكاك. زدت شوية جريت، شادة جرتي لزقوني يرتكوني بالكرهبة. مشيت، هذه يدي اليمين وهذه يدي اليسار، وهذا راسي وهذا عيوني وهذا كرعي، ها وهذا كرعي. خويا يا رسول الله في الانعاش، في الانعاش خويا. انا بيعدوه لل clinique وقالوا لي حالته تعبه وترشنوه. اني نحب هذه مانيش باش نسيبها فيهم، راهم ناس لا يعرفوا لا مله لا دين. استغفر الله يا ربي، ناس يشحوا فينا مانيش عارف شنو. زوز من الناس في الاخر قال لي انت يا اخي ماك سكران. اني كان هناك تحاليل يعملوا لي تحاليل 30 عام التالي ولا 32 عام لعمري، يعني كان يلقوني شارب جرام قطره خمر والا متكيف اللي يضحكوا عليها هذه. اني ما نتبعهم في حتى شيء وما عاد نكلم حتى شيء. الناس هذا راهم حبوا يقتلونا بالعربي، حبوا يقتلونا فيسبا يا رسول الله. حاجتهم بالوحده بال moto، ما منين طحنا ورانا متضررين هكاك داروا الكرهبه وهربوا، لا هزوا ال moto ولا هزونا حني ولا نقذونا ولا حتى خسروا علينا تليفون ما خسروهش علينا. وهذا message نوجهه للعادل الناجح، النقابه في الامن يا عادل. الناس اللي ضربوهم الزوز راهم خوت نبيل الطرهوني اللي خدموا لك المابل كله واللي جروا معاك واللي وقفوا معاك، هاو كفاهم من الامنيين اللي نتاعينك. ذريريه صغار جابوهم، العلم لله منين جابوهم منه. وكا هو هذا ما عندي ما نقول، ما عادش نقد ندوي خاطر عندي صدري يوجع فيه. الاخر انا ما بين الموت وحي والله اعلم عليه. اني بابا زوز ذريريه، واحد عمره عامين والاخر 3 سنين. تي ليه شنو هو اللي درناه لكم؟ اسأل علينا الناس رسيس كاملة، اسألها عليا. اني الانسان عندي الحانوت اللي في العقلة، اسألهم عليا. اني عندي حانوت نتاع نجارة، زوز حوانيت نتاع نجارة في العقلة، اسألهم علينا. كان نقولوا حتى البشر بيك ولا عليك. تي ليه؟ حالة سكر تشبه حالة السكر بإذن الله. ما غدتنا شيء احني معناها في الحكاية، كيف يضربوهم ويهربوا معناها حتى ما نقدروناش. سبحان الله، معناها ناس مطيشة قدامك هكاكا وتمشي وتخليهم ما يجيش، وبناخذ منهم حقنا بالقانون ومن غير قانون. وهذه الأيام ما بنت.